أسرع وصفة هي للثعلب: ملعقة عسل، ملعقة زيت الزيتون، بنصف ليمونة حامضة. نعصر نصف الليمونة الحامضة فوق ملعقة العسل، بعد ما نحركهم شوي بنحط فوق منهم زيت الزيتون مقدار ملعقة، وبناخد مقدار هيدي الملعقة مرة الصبح مرة الظهر مرة عشية، أو مرة الصبح مرة عشية، أو بس يسعلوا الأولاد دغري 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 ما نركض على دواء السعلة، بنعمل لهم هاي الخلطة وبنعطيهم إياها فورا بتروح السعلة.